عبد الله، البارحة قلت لي راح اوديك على ملك الريوقات بشهربان، وين راح توديني؟ راح اوديك على ابن عمي حسن. غاشك انا قبل؟ لا. بسالفة الاكل بالذات. ابد. ابد؟ ابد. امشي خلينا نروح. يلا. باقله ولوبيا حمراء ومخلمه وكبه وبيض وكاي. امشي خلينا نجربهن كلهن. بعدك شغلات مضافة. يلا حسن، ادري بيك راح تلوزنا، ايش راح تسوي لنا اليوم؟ انا خادم الك والاي طيب يجي من طلبك. فدوى قلبك، ايش راح تسوي لنا اليوم؟ عندي مخلمه لحم عراقي، باسطرمه وبيض، كله لحم عراقي، باقله، لوبيا حمراء، كاهي وقيمر، فد على العالم. وكمل سية المنيو، منتظرين بس الخبز الحار. وهذا الخبز الحار اجى، بلش حجي. شلونك شرفك؟ يخبل. بس عبد الله، كل شيء مو طيب ترى اقول مو طيب. انت بعد يعني شلون اقول لك، بذمتك. بذمتي. واول شغله راح نجربها الباسطرمه ونقول بسم الله. اعطيني رايك عزيز. كلش طيبة، بس شوية بيها ملوحه زيادة. وهسه يجي دور المخلمه ونقول بسم الله. ملح وكل عزيز. ملح وكل. 10 على 10. وهسه نجرب معشوقة العراقيين اللي هي اللوبيا. اقول لك هاي غير المفروض نخلي فوقها فد شيء حموضه. هاي موجود. مو؟ هذا الحامض. اعصر. اعصر يا بعد شبدي. عاشت ايدك. بسم الله. لوبيا يعني ما يحتاج انطر هي اصلا. هاك شوف شوف شوف. ونسهم. شوف شوف شوف. بس شوف الشيره. دا تشوف انت اللقطة لو ما دا تشوف؟ دا اشوف حجي. شلون متحمل انت؟ شلون متحمل؟ متحمل. انا ما تحملت والله. ها بعد لا تصير بخيل. بعد. وهاي اللقمة العجيبة. اخوان، هذا مطعم حسن ججو، عنوانه تقاطع برشته منا ومنا تقاطع حي العصري. هو صاير مقابل مرطبات ايس كريم ايطالي اللي هو مرطبات بيت ججو. راح تلقونه مطعم حسن ججو للفطور الصباحي او الريوق الصباحي. وهاي الاشياء اللي عنده، اسعاره كلش حلوة وطعم الاكل مالته حقيقة 10 من 10 وفد شيء كلش طيب.